أعزائي المشاهدين، أهلا فيكم في هذه الحلقة من برنامجكم الدهريز. وحنا اليوم مع أخونا الفاضل خالد عبد الرحمن المشعل، مشهور بالطباخ الكويتي. حياك الله يا عبد الرحمن. محمد ومشكور. الله يبارك فيك. وانا اللي سعيد صراحه انا اشوف شخصك الكريم. الله يسلمك، وانت جزاك الله خير. خير. وما قصر المحل، عسى عمرك يطول انت ويا هنيدي. الله يسلمك. هنيدي. وحنا طبعا مزرعه اخونا هنيدي الهنيدي. ونعم ونعم ونعم. عبد الرحمن، ايش تبي تسوي الحين؟ الحين بنقلب الهامور. الحين اخذنا ربع ساعه طباخ لانه عود شوي. وانت تبي مكسر؟ ايه مكسر. مكسر لازم يكون مستوي، مستوي حيل يعني. يعني شنو مكسر؟ اكثر مكسر يعني بالقاعه، ويكون يعني ممهود عدل. ايه مطبوخ عدل يعني ممهود، يعني ما هدينا طبخ شوي عدل. عرفت عمرك؟ احنا نقلب عاد الحين الهامور هذا، ننزحه شوي عن اخوه. سلام يا ابو محمد، يا سلام. الله، لازم تقلبه. لازم يقلبه عشان شنو؟ ياخذ الجهه الثانيه طباخ. اوب شوف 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 ابو محمد. ناضي. ها؟ ناضي. ناضي من يبين. شوف يا سلام، كل شيء بالعيش هذا الحين هو بس. الله. ايه بس احنا شو بنسوي الحين فيه؟ هم تعطيه ربع ساعة بالقلب؟ لازم ربع ساعة عشان يعطيك طعم. ترى كل طبخة إذا صارت سمكة ولا لحمة ولا دياي مو مستوي عدل ما تعطيك خلاصة. صح. صح ولا لا؟ الحين يعني هالماي هذا والبهارات يدش داخل بطنه. الحين راح يدش بطنه كله. الله. الله الله الله. طال خدود طاحت، شوف خدوده، شوف شوف. اي والله. الحين هذا المكسر الصحيح، شفت يا عمي؟ الله اكبر. الحين وخرناهم شوي عن بعض عشان شنو؟ طلع طبختنا ان شاء الله 100 100. هذا اللي قال مكسر هامور. اي نعم، هذا مكسر الهامور طبخ. الحين يطبخ بس 10 دقائق ونكت العيش عليه. بعدين هذا ما يبي نشاب، يبي قلب. فيك شده عاد؟ اي افعلك. ها؟ نبني عاد صحن عود. بدام يعت فيني شد. واذا شو اسمه هذا بعدين عندك الصحن هذا المسح. ايه ما يبي شيء، قلب يقلبونه اثنين نشاط. إيه؟ يقلبونه هو يصحن، الصحن يصير تحت. ايه بالصينيه العوده. إيه؟ وياكلون الناس يغرفون وكأنك اسكت، كأنك تسوي لك اللي يقول طاب من فوق. اي يابا. طبعا سماكة الجدر هم تعتمد. طبعا عشان ما يحترق. ايه إيه؟ لو بعدين بسرعه تسوي الطبخه فيه. واذا احتر بعد ما يبرد. والطبخه كل ما صار الماء زياده طفوح. ايه ما تطول بالطباخ. تقلب. عرفت؟ بعد هذا نوعيته بعد مو غزير. لا مو غزير، هذا يعجبك حق السمك 100 100. حق السمك 100. هذا مصنوع يعني عباره حق السمك. يصير يسوون هوامير بجدر عود مال العزايم. يصير اذا صار وايد كذي يعني 4 5 يشيل. اي يشيل يده. اي يشيل لانه هو الطعم، هو مشكله بالعيش، يبون العيش، ناس يبون الطعم بالعيش. الحين هذا بدام مكسر يطعم العيش. طبعا تبشوك طعم تدعي لي انت يا الشباب. ما شاء الله. ايوه. حتى لو واحد بالو صغير عنده يسوي نفس الطبخه. اي جدير صغير. وانت رايح على السهل. نفس الطريقه. عرفت بعد الحين بعد. نفس الطريقه. اي صورنا عاد، ورنا عاد انت عاد. لا ابغى خلنا اكل واشبع بعدين. الله اكبر. انزين خلينا ننتقل حق سمكه ثانيه اللي هي على ما يستوي هذا. يلا. الخباط. خباط مملح. مملح. يا حلوه والله. طبعا ما عندنا خباط بحرنا. لا بحرنا ما فيه، كله يجي من عمان. من عمان. من عمان. يجيك ما شاء الله بسحاره وصافينه. لا وياك بعد بالشتاء. الكبره كذي. العرضه كذي، هذا حق المطبق. بعد ابو محمد لو تسوي مطبق. الله. بعد ما تبي سمكه غير. انا على بالي بس مرقه. لا سوي مطبق. ايه. انت اول شيء تنقعه وبعدين تنقعه من الصبح. من الصبح مبكر عشان تروح الملوح هذه كلها. عقب ما تنفضه تنقعه. وبعدين تفوحه فوحه بسيطه وتحشي اذا تبي حق مطبق. وتزهمله وتقليب قاعة الجدر نفس طريقتنا هذه كذي. وتكت العيش فوقه. نفس طباخنا هذا. بس ما يبي عاد شبنت كزبره ما سوى، لا بس بصل وثوم وخلاص. بس.
قضى الله اللازم اللي يقول. والمرقه شلون يسوونها؟ مرقته المرقه مثل مرقه الشعم، لازم تقلي، لازم تقلي شويه. اول شيء تقلي. تقلي عشان شنو؟ يمسك ما يتفتفت وياك. بس حلو مع المحمر. اوه صار محمر دبس خراب. شلون يسوونه محمر دبس؟ محمر اذا بتسويه بشكر تكرمل الشكر، تحمسه، تحط الشكر، إيه؟ تحط الجدر على النار، تكت الشكر ايه لين ما تشوفه يذوب، تقصر على النار لا تخليها حاميه مع ماي. ترى بعدين يصير يقرط شوي. ما يحمسونه؟ لا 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 لا, لا ما ينحمس الشكر. واذا شفت الشكر ساح تقلب الجدر شوي شوي عشان شنو؟ اذا احترق الشكر يصير قارط شوي يعني مر شوي، يعطي مروره. شوف الحلا ينقلب الى مروره سبحان الله. ايه ما شاء الله. وتحط عليه طال عمرك اللي هو بعدين عاد لا شفت صار لونه بني تحط عاد الماء عاد عليه من بعيد لبعيد، دير بالك لا يفور عليك اللي يقول. تحط عليه الزعفران وتحط عليه حبه دارسين وحبه لوم وحبه هيل، يطبخ وياه شوي. ولا خلاص طال عمرك ولا انت جاهز. كت العيش فوقه. هذا بعد هذا اي اذا وتحط وياه دبس كذي، تثر الدبس عليه كذي. عرفت؟ واذا تبي دبس غير لا هذاك يحمسونه بالدبس. لان الدبس الحين يحس بالحراره يصير دبس ويصير مريش. يصير اي يصير مريش تسوي بعد بالمريش، يمرسون التمر يخلونه حق محمر. إيه حلو. إيه حلو بعد. حلو اي حلو. وانا اكثر اكلي اذا سويت محمر ذاك اليوم اجيب لي 10 فدات كذي واشيل الطعام مالهم واقطهم ويا المحمر. الله. لا اكلته كذي همزته ها ولا تهمز تمر وياه. واللوميه السحاريه بعد؟ بعد لوميه عاد. لوميه عاد ايش اقول لك لوميه. هذا اليوم احنا يعني الساده المشاهدين يعذرونا هواء وحنا برا. احنا هواء. اي والله ما بغينا نسوي داخل المطبخ عشان نعم. يصير هواء طلق وشرح. نعم. تشوفون ويانا يعني بهالمنظر المزرعه طبيعه احسن. ولا احنا ندري المفروض انه مكان مسكر. نعم. بس نوعدكم ان شاء الله مع اخونا ابو عبد الرحمن ممنون لك ولهم. لا يخلص مطبخه بالعبدلي، مطبخ قديم. ايه يسوي لكم المدخنه القديمه، أيوة. الدرايش اللي تهوي. اتشرف محمد أيوة انك تسوي يعني. ان شاء الله. عسى عمرك يطول. عاد ما شاء الله احنا ترى اليوم بس بالاسماك. ايه توعدنا بعد الطبخات الثانيه. بسوي لكم على يوم موش لحم. الله. بقاعة الجدر اللحم. إيه؟ يعني مشوي جدر وموش. الله. سمعت عنه؟ ايه اول دائما يحطون مع الماء. انا بسويك اياه على يوم ان شاء الله. وابيك تذوق عاد وتحكم عاد ان شاء الله. ودنا نسعد المشاهدين والله احنا بس والله ما نبي الاسعاد. عبد الرحمن اكو شغلات بعد اللي كانوا يسوونها والحين لحد موجوده. إيه؟ العصيده، البلاليد، هالامور هذه كلها سهله، هذه كلها امورها طيبه هذه. حتى قرص عقيلي ما قرص عقيلي عندك. قرص عقيلي يبي لك على الفحم صرتوا إيه؟ 2 3 4 على الدوه يسوون اجدرات الحلوه صغار هذه. يا حلوهم. حلوين. زين اول يستخدمون الغطا هذه يحطون فحم فوقها. الحين هذا مثلا الحين تقدر؟ هذا شوف انا اقدر اسوي طبخه مثلا اذا تحط اللحم فوق طبخت العيش وحطيت اللحم فوقه. تبي اللحم مشوي مثلا ما عندك فرن. ايه تجيب لك فحم وتحطه فوق هني. الله. عليه حرارة الفحم تنزل الدهن على العيش، يطلع العيش اللحم مقلي وريحته حلوة. يا زينة يا زينة. الحين ابو محمد اشوف انا السمك جاهز عبارة، لان انا بكت العيش على الصفحة هذه اللي يقول على الجهة هذه كذي زين. ايه راح يكون لتحت راح يتخلخل من هذا. بس نكت العيش شوف شو الطريقة عاد. هذه البهارات اللي حطيتها ما تذوب بالماء الحرارة ما تذوب. شلون ما تذوب؟ الحرارة؟ اي يعني على شغله الهيل وعلى شغله. لا كل شيء تداخل الحين مع بعض كله الحين. الهيل يعرفونه تذوقه بلسانك تقطع. إيه؟ وحالاته بعد فيه هيل. إيه؟ وعظم يطقك شوي بعد. بس دير بالك تبلع عاد العظم هذا. هذا الهامور ما يضر يبين. واحد صاحبنا بلع العظم مسكين ودانا الطبيب. ولا مال الشعب. قالوا مال الشعم كلش مو مطوع يابس. ايه وديه حق الطبيب كان يقول يبا ايش حقه تروح فيه الجهره؟ خذ لك خبزه وغطها بزيت زيتون وبلعها. الله. نزله سبحان الله. هذا خوش علاج. اي والله كان يقوم مسكين ويبدي الخبزه ويغطها بزيت زيتون. ولا البراطم هذه بعد. أوه. لا الهامور يعني اذا صار عود العظام يكون مبينه. لكن بالنسبه للشعم الشعم هذا مصيبه. الصبوره الحين الصبور إيه؟ يمكن الحين وقته حشوها غير عن الاسماك الثانيه وغير. والله شوف انا بيني وبينك صبوره ما ودك تحشيها الا شيء حشو بسيط كلش. ايه خضره عليها بهارات لا بهارات خفيفه بس لان الصبوره طيبه ودسمه تستوي بسرعه. وسبحان الله انا يعني اشوف يعني انا طعم اللي انا احب الطعم اي سمكه فيها سواد مثل الشيم
مثل الطلاحه، مثل العندقه، مثل اسمها اللي فيها سواد بالظهر. ايه هذه انا اشوفها عندي اطعم والذ واكثر دهن. ومن برا ايش يحطون لها؟ يدهنونها بصبار. صبار وتمر. ومريش. مريس تمر. ايه يمرسون التمر مع صبار ايه ويمرقونها فيه تمر. هذا يمكن عشان ما يحميها يحرق- على الحراره. على الحراره الحرق ما يحرقها. ما يحرق. والميده على طول من البحر. والله بس نقح الميدة- شويه ماي ملح. الميده من البحر وما عندك مشكله، بس انا يعني بالنسبه لي انا لا والله احنا نسوي نظفها. خلطه، نسوي صباره ويا تمر مريس ونحط فيها شويه سمن عداني بعد. عداني. ايه، واذا حطيتها على التاوه او تمسح التاوه بسمن عداني شويه إيه. وتحطها على التاوه. اول يبون خيشه وشحمه يقول المدسامه. ايوه المدسام. مدسامه على التاوه لازم عشان ما تلزق. انا ما بغيت اقول السالفه هذه، قلت يعني بعد والميد ساعة. يبي نار هاديه. انت مو مثل- اي شويه تبي شويه طول على النار. إيه. من الحين تحطها اسمها ايه يعني مثل الصاعقه اللي يقول كذي. ايه اذا سمعتها شفت قضبت قصر على النار شوي تفك. الله، عاد الميد يقعد يتشتش. حلوه. ها صار دسم وصار دسم. وقضبت الراس شي ولفيته كذي ها يعزل الجلد عن نص الراس. اي طبعا. شنو السر بالراس الهامور؟ يسوون مرقه راس الهامور دسم، دسم كله براسه. وفي لحم. افدغ راسه ايش كبره. ايه ها اي والله. الحين بعضهم- بكت العيش عمي. بعضهم يقط راس سمكه مو كل سمكه. لا مو كل اسمه، لا راس الهامور حلو. والكم والله كم مشهورين انا ما اهل اكلت. شرق يقولون اهل انا تفوح. ما اكلته والله. ما اكلته. ما ها؟ اكلته. ولا طبخه خاصه بعد. طبعا طبعا اكيد لا طبخ خاصه. نكت العيش ابو محمد. يلا توكل على الله. صيفنا على المشاهدين احنا شويه ها. ايه والله صيفت على المشاهدين والجماعه شويه. يوعى. اي والله. شوف قبل تكت العيش، اذا قال اذا قبل تكت العيش تكون تطالع الجدر يطبخ من جميع الاتجاهات ولا مكان واحد مثلا. إيه. يعني مثلا أنا الحين بطول عليه شوي وبشب اللي برا، هذه اللي برا عشان شنو؟ يكون اقوى شوي النار، شفت؟ لان العيش ابو محمد اذا تكت العيش والماي مو كله يطبخ الجدر ما راح يضبط وياك العيش. عرفت اخوي؟ اي عدل. احنا لايط شوي ذبحنا الهواء. ليش ما يجيني الحين من الفلفل هذا حار؟ انا بكوده على صاحبنا اللي قلت لك عنه. لا ليش ما يطلع مع هذا بحار؟ لا ما يطلع، ما يصير حار. لانك ما كسرتها. ما كسرت انا. بسم الله. ما شاء الله ما شاء الله. لا ايه إله العيش إلا الله. شوي مو شوي وايد، الشباب هني وايد ما شاء الله عليهم. يقول كب العيش. كبوا العيش هنا. واذا قال خليه يتسكر. ترى الاولين ما يحبون احد يطق الماعون لا يعوجه، يصير معوج. انا ما عندي ولا جديرين بالبيت يعني. صح. صح ولا لا؟ ايه ما إيه. سمعت طقه الا طقت اذا إيه اخر لا شيء. ما يرضون. بالملاس يطق الجدر. اي بس طق الجدر من فوق هني ما عندكم شيء. هذا الفني ها. ايه لان مساكين ما كان عندهم جذور وكذا والسوالف هذه، عرفت؟ يعني امورهم بسيطه لكنهم طيبين، الله يرحم الحي والميت. اقول هذه الطبخه طبعا انت تعلمتها من الله يرحمها والدتي والدتك. والله الله يرحمها. ولحد الان هذا الطباخ ما تغير مال الكويت. هذا هو نعم. ما شاء الله حتى إحنا- بناتنا الله يحفظهم قاموا يطبخون آمين. كذي من امهاتهم. محمد عطنا ماي عندك شويه. اصب اي والله عشان بيدك اكون كريمه. اي حط شوي على الملاس، اخوي على الملاس. اكون شاركت ها. اي الملاس هذا كذي يغسلونه قبل. كذي ويا الملاس انت ابو محمد امشي عشان ما الملاس. يحفر. اي الملاس بعد شوي مني يا اخوي. ايوه بعد شوي مني بس. يا سلام ابو محمد شوف طفحته بعد شوي. انت تقولي بس إيه لا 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 اوقف. ابشر على المكان. اسرح مساعد. اوه سوالفك اللي يقول يا ابو محمد. والله انا اجرب اول شيء بالبصل. ايه اثلم البصل ايه بعدين شوف لا ان شاء الله كلك بركه انت ان شاء الله. بعدين تعرف اني اصلح ولا لا. بس عمي عطي شوي عنك بس دقيقه واحده. العيش اللي على هذا اسمكه شوي بس. شفته؟ انا ترى احب العيش مهموش، نثري ومهموش. هو الزين. اي مو احط لك يا يابس، لا ما احب اليابس، النثري كلش ما احبه. ترى عندنا شيبان لازم نسوي لهم والله شيء. يستاهلون والله. احنا حاضرين للجميع. هذا احنا ما كثرنا الماعين. اي لا ماكو. لا الحين أنا, بعض البنات اذا طبخوا يخلون المطبخ يمشي انا ما اوسخ من الماعين. انا لو تخليني اطبخ بصحن واحد كافي. جدر والله واحد ما شاء الله شوف يعني ما يا حلو الصكه. شفته؟ بعدين شلون يقول تسكر خليه تسكر. يتسكر يقصرون عليه ويحطوا لك نكهه.
حديده تحت. اذا استوى العيش لا تحط تنكه والعيش ما استوى. اي لازم ترى ما يركض وياك، ما يرك. ايش كثر ياخذ؟ يعني العيش ياخذ مصطلحات يرك يعني ينزل. يرك يعني يقذب نفسه وينزل. ايه ما ينتفش وياك، ما ينتهض. بس احنا شو نسوي فيه؟ اذا شفت انت العيش استوى وذقته طيب حلو وكل شيء، في رطوبه شوي بسيط، طقه يا تغمله في قصدير او شيء، حط حضره نكهه وخلاص خله. ايه احنا الحين خليه عاد نرجع له بعد شوي. هذا بعد اذا الولد وصى امه ايه يا يما ابي هذا حطه بالزبيب، حطوا كمبل يا غطوه سلام يوديه ليه وين؟ إيه يودي البحر ولا رايح مكان حق ربعه ولا شيء. حرارته فيه اكيد. يقول واحد من ربعي يقول طبخنا بيتنا يقول بالشاميه مرقوق ويريش. ورحنا فيلشه. الله. نشبنا فيلشه يدخن يلطع يدينك يحرق اصابعه. ابو عبد الرحمن ابي قصه الهامور. ايه اللي الرجال شايب اللي بالدوحه يم دار بالخلف. الخلف. اي هذا علي ولد صقر نصافي الشاعر معروف. اي نعم. من اهل الكويت من الجبله. هذا علي جينا احنا صغار شباب ورايحين ويا واحد من شيابنا ولا طالع من الحضره ولا بذاك السبيط الى الكبرى. الله. اقرع يسمونها. ايه المهم. شباب تعرفون تطبخون؟ قلنا ما نعرف نطبخ والله. قال عيل لموا لي اللي حامل اللي على السيف. اللوث هذا. لمينا له اللوث هذا اللي يقول وسوانا ذيك الطبخه اللي ايش اقول لك عنها. لا بهارات ولا شيء. كلش ماكو بصله واحده فرمها كذي وثرمها كتة خلاص يلا. وبعد بالليل ما تعرف بعد تخمط وما تدري عن شيء. اسمك الطريه تطبخ نفسها. يطبخ نفسه. ها؟ اي مو شرط انك تحط. لا كلش. الله. والزبيدي هم بعد يزملونه. والله شوف الزبيدي لا الزبيدي خيطونه وبعدين ما بيطبخ وايد. ميبره. الميبر. ميبر خيط حيصي. ابره صغير. خيط حيصي. الابره صغيره اللي نعرفها. الله. والميبره العوده والاكبر منها ايش يسمونها؟ نسيتها بعدها ما نسيتها. كنت بسألك انا عنها. هذا يخيطونها في الزبيديه، هي زبيديه ترفه ترى ما تبي طباخ. ويحشونها من داخل. يحشونها انا خابر لما يقطونها من برا. بهارات من داخل ومن برا. كركم ماي يحطون. شويه. واذا شاف الماي طبخ يكون كات في الماي بصل. شويه ثوم وشويه شبنت كزبره وبهاراتها فيها. يطبخ الماي. لا شاف الماي بيطبخ نبط. قط الزبيديه زرقها شيء يسمونها. الله. من حين يطبخ طبختين الثالثه شال الزبيديه لانها خلاص تلقاها تمزعت هنا. حطها على جنب وخلى الماء يطبخ عدل هذا. وياب جدر ثاني وحط فيه دهينه من تحت وصف الزبيدي. هذا مطبق الكويتي الاولي. واذا صف الزبيدي كت العيش فوقه. وطول على الشوله. خلى لين ما يتشكشك يشم ريحته. اذا شاف الزبيديه ركت عدل مرقه شوي عشان ما تنهض الزبيديه. لا نشهب ولا نص زبيديه لاصق ونصها برا. ولا صار محمش شويه بعد. ومحمد بعدنا بالطبخ انت جوعتنا نقول. وبعدين ما شاء الله زبيديه. الله شفت ابو محمد شلون؟ هذا قام يشكشك. ها؟ هذا اللي تقول عنه يشكشك. هذا اللي قام يشكشك شفت يبا؟ الحين نحركه شوي كذي بس بسيط كذي شفت يبا؟ لان شنو الجدر الهواء شوي مأذينا شوي الهواء شوي يعني ماخذ منه شوي يقول. احنا ايش بنسوي الحين فيه؟ مرات يصير العيش حب. هذا ايش منه؟ حب يكون مكان ومكان. اي مكان ومكان. شوف الحين هذا انا اقدر يصير حب ممكن وياي لكن ايش بسوي؟ بنفر الجدر. شوف وين ينطبخ انت الحين لان الهواء قوي عندنا. وما ودنا الهواء ما ودنا نحط الذره. اذا حطينا الذره ممكن ما تضبط يعني الشغله. الحين شو نسوي الحين؟ تفر الجدر. فر الجدر. هو الحطب يريحك تحط حطب دار ما دار وخلاص خله انساه. الحطب يصير ازد من الجدر. نعم. دائما تكون حذر وانت تتعامل ويا النار ابو محمد. ها؟ دير بالك عاد. يعني حتى اللبس اللي تلبسه المفروض ما يصير نايلون ولا نعم. بلاستيك عشان لا يحترق. ايوه شفت يبا كذي. والله يا ابو عبد الرحمن انت مال دورات. لا والله وين دورات انا بتعلم منك. السلامه ما شاء الله. انا بتعلم منك الله يحفظك. لا وين انا ابو عبد الرحمن. نعم عمي. على ما يستوي علمنا الخثره. الخثره اول شيء الخثره على اسمك. الخثره دائما على زبيدي.
اطعم. الزبيديه عبد الرحمن مسميها البرحيه. يا والله. البرحيه تمره رطبه منصفه. نعم. خلاله. كلها طيبه. هذه زبيديه. نعم. مرقه مطبق. الخثره. ومشويه. طيبه كل اسمه ومشويه. بس زبيدي غير ابو محمد. زبيدي غير. سجل الخضره تصير عدله. والله. شفت يبا؟ ينادي. ينادي الحين نقصر عاد على الشوله. ابو عبد الرحمن. هايبه. الخثره. ايه الحين خلينا نحط الحشو بس اعلمك طريقتها. يلا. الحين عمي خلص العيش. ايش رايك؟ تذر الحشو عليه. الحين ذر الحشو عليه. برافو عليك يا ابو محمد. ها؟ الحشو انا حاط فيه هيل الحشو بعد شويه. عرفت عمي؟ كذي. ها؟ ابي لان شنو؟ هذا هو اللي يعطيك طعم هنا يبا. تسكر والله. ايه يا ما شفت شيء للحين انت. الله شفت يبا؟ عاد انت ابو محمد يوم طبخت وصيتني على شغله. قلت عاد انا بطيعك شوي يعني ولاني عاصيك انت ويا من اسمع. حط عليه شويه سمن عداني. مو بالنشاء. لا احنا الحين نحط له الحين بس عشان نخلي الريحه جيراننا يشمونه بعد. راح القطو يفلس اليوم. اوه. حصل شيء. هذا اخوي خلاص الحين شغلنا كذي به. ماشي عمي نسكر بالجدر الحين واعلمك شنو تبي عن الخثره. سكرناه وهذا دقوسنا ابو محمد جاهز. بنحطه هنا عشان يحتر ايش رايك؟ هذا شغل قبل. ها؟ الله اكبر. ايه. حتى الدقوس الجدر مال الدقوس حلو. حليوي والمي. هذا دقوس دق قلت لك انا. زين خلينا نتكلم. انا لو مسوي لك مثل الطماط مال قبل عشان الله كل واحد حط له جبيله كذي طماطات. ايه. الطماط مال الكويت. مال الكويت مال الحامض الاولي. ايه الحامض الاولي. ايه الحامض. حق لي هذا مو اسمه. زين الخثره شنو مكوناتها؟ الخثره سلمك الله انتم نسمع اللي هو ايش اسمه؟ اللي هو بصل وثوم وشويه شبنت شويه كزبره وعيش يكون ناقع زياده عشان يمهد شوي مثل جريش وتكون سمكه. في ناس انا يعني واحد احب سمكه ما احب اقليها واحطها الا كان واحده كذي منظر. الثانيه لا خليها تطبخ وياه طعم تنقلي برا عشان تعطي طعم شوي وتحطها وياه. لا انت عاد هنا عاد ما تبي تشيل. اذا انت اكيل صحيح تبي تلذذ تعلج العظام شوي يصير طعم وخاصه الراس. في ناس يقطون الراس. انا ما اقط الراس. الراس هو اللي فيه سر الطعم. صح. شلون الطبخه ريحتها وصلت؟ ها؟ زين خلينا ننتقل حق واحده ثانيه. كأنك دخت ابو محمد اشوفك. ها؟ انا ابي الطبخات هذه بستغل الفرصه وياك. حاضر خدمتك والله. الميدم. الميدم يراير ولا اسمه؟ لا يراير. الاولاد هذا. شوف الميدم اليريور ما يبي شيء. بهاراته بس واحده اللي هي اللومي والفلفل الاسود والبصل والثوم. ماكو كزبره شيء؟ لا كزبره كان بودر لان ما طبخه يعني ما تسمع. اذا طبخت اليريور وخلاص شفته استوى تشيله وتكت مايه تخلي منه شويه بس عشان يطعم بس شوي وتفتفت اللحم ماله تقط هذا الشيء. ايه في ناس يدقون بعض العظام ماله يدقون يعطي طعم شوي ويحمسونه ببصل وياخذون منه شوي يفرقعون حق العيش فيه ويحطونه فوق العيش. هذه طريقه اليريور. ما ادري عاد انت اخبر مني بعد محمد. حلو هذا. ايه هذا بعد اولاد لازم مو كل يريور. ايه اذا صار صغير صار صغير نعم. ايه معروف. هذه طبختنا تبي لها بس يعني شوف ترى السمك والمموش لا تخليه يتاخر. اذا شفته يعني اعطاك الريحه اللي تشم انت الحين هذه يعني عباره عن شبني لا تخليني يناديك عباره. يناديك. ايه هذا يبي له صينيه على كبر. صينيه والله اكيد الهنيدي عندهم الله يبارك لهم هالمضيف وهالكذا. اي نعم. والله الحمد لله ان احنا اليوم زين. اي نعم الحمد لله. طبخنا هالطبخه جمع الوجيه الطيبه هذه بعد. نعم شو اسمها هالطبخه؟ هاي مكسر هوامي. هالحين بذوق مكسر وتشوف انت. جزاك الله خير يا بابا. ساعة مباركة عز غالي انتم نسمع والله. استفدنا ان شاء الله. سامحوني اذا قصرت عاد سامحوني اذا قصرت مشاهدينك. جزاك الله خير الساده المشاهدين. الساعة مباركة. وتعلمونا الساعة مباركة. تحت امرك انت وياهم والله. امين. اعزائي المشاهدين الى هنا قد وصلنا الى نهايه هذه الحلقه. نشكر اخونا خالد المشعل وعبد الرحمن. ساعة مباركة. على يعني صراحه اعطانا تعليمات واعطانا خبرته ما بخل علينا. الساعة ان شاء الله مباركة. نسوي وياكم حلقات اخرى. ان شاء الله. حياكم الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. حفظ الله.